انه كلامي يكون صح وربي يبغيني. سما وهذه دائما pourtant كنت نوصيهم، سما دروسي ما كانوش ينحفظوا. انايا جماعة شوفوا، نطلب منكم حاجه، جيش سميه اللي يبغي سميه وهاي طلعوها، هذه عادت سميه، رجعت سميه، هاي لا سميه هذيك ماشي انا، نساوني. وكاع كانوا عارفين وكاع كانوا حاسين بلي غادي نرجع. وانا اصلا والله شوفوا هكا راني مليحة، كي كنت بشعري كنت دايرة كيما بغيت نقول. سمعوا برك، اي commentaire ماشي شباب لي راه كاع سينيالوهم ولا بلوكوهم ولا ديروا حل. هذوك راهم يبكوا على روحهم. هذه اللي زعما تضحك على حاجة كيما هذه. انا ربي عطاني قلب، زعما حنا ربي عطانا قلب، تعرفي بلي تشوفي ما على باليش حاجة صغيرة، حاجة صغيرة تافهة تاثر فيا ونقعد نبكي. وكاع هما يشوفوا حاجة كاع كيما هذه، انسان صلح علاقته مع ربي سبحانه parce que ربي بغاة.